السلام عليكم لي شيف. اليوم ان شاء الله غنشوفوا واحد لو غاتو اللي سميناه غاتو اركونسيال اللي فيه 4 ديال المراحل. المرحله الاولى هو بسكوي شوكولا، المرحله الثانيه اون غاناش، المرحله الثالثه الموس اكزوتيك ولو كلاصاج بيان سور. دونك بالنسبه للبسكوي غادي نحتاجوا لا بات داموند، سوغ كلاص، صفر ديال البيض اونتيي، لا فارين، لا بودر دو كاكاو اكبال، الزبده دايبه والبيض ديال البيض والسكر سمول. دونك غادي نخدموا لا بات داموند مع السكر كلاص مزيان. دونك نطلقوا ديما لا بات داموند، قلنا كنطلقوها شويه في ميكرووند باش ترطب شويه، ونخلطوها مزيان مع السكر كلاص. صافي اون فوا كيبدا لو ميلونج كنبداو نزيدو في صفرة البيض وفي البيض شويه بشويه. حتى كيتمونطاو مزيان. سي بون كنسكتو عليها ونزيدو لا فارين ولا بودر دو كاكاو اكبال. ميلونجي ديما بشويه. نزيد الزبده وناخذ اون باسين كبيره اللي نخوي فيها هذا لو ميلونج هذا باش نغسل لا باسين ديالي ونمونطي لا مورانغ. دونك نديباراسي لاباراي الاولى ديالي هنايا ونغسل لا باسين ونمونطي لا مورانغ ديالي. نمونطي لا مورانغ ديالي، ناخذ لي بلون نمونطيهم مزيان ونسيري بالسكر ديما. ابخي ملي توجد لي لا مورانغ هي اللي غنميلونجيها مع لاباراي الاولى ديالنا ونيطالي لو بسكوي ديالي. دونك لا مورانغ ديالنا ملي كتوجد كتكون طالعه مزيان. كنبدا في لو ميلونج ديالي مع لاباراي الاولى، كنطلقها شويه بالمورانغ في الاول، عاد كنزيد لو غيست. سي بون البسكوي ديالنا واجد. ناخذ اون بلاك ونسرح لو بسكوي ديالي. سي بون البسكوي ديالي واجد. ندخلوا للفران تاع بدرجه الحراره 170 ما بين 12 ل 15 دقيقه وندوزوا للمرحله الثانيه ديالنا في لو غاتو. دونك المرحله الثانيه ديالنا في لو غاتو اركونسيال هي لو كريم شوكولا اولي. نحتاجوا فيه لا كريم، صفر ديال البيض، سكر سمول، شوكولا اولي بيستوبيل اكبال ولا ماج جيلاتين. دونك غادي نديروا كريم اونغليز ب لا كريم، صفر ديال البيض ولو سكر سمول. صافي ونديروا لا كويسون ديال لا كريم اونغليز ديالنا. غنزيدو على الشوكولا اولي بيستوبيل ونزيدو لا ماج جيلاتين ديالنا في الاخر. دونك ديما لا كويسون ديال لا كريم اونغليز هي 80 ما بين 80 حتى 85 درجه لو ماكسيموم. كوم سا كيتباستوريزا لينا البيض ولا كريم ونزيدو على الشوكولا.
نفيرسيوها ديريكتومون على الشوكولا اولي ونبدا في لو ميلونج تيذوب الشوكولا كامل. دونك تنشوف الشوكولا كامله ذابت، غنزيد لا ماس جيلاتين. سي بون لو كريمو ديالنا اولي واجد. غناخد لو مول اللي غادي ندير فيه لانسير ديالي، ناخد ان اونطونوار ونعمر لي مولا انسير وندخلهم للسيرجيل يقصح. دونك ناخد المول ديالي ديال لانسير نعمرو بالكريمو، سي بون ندخلوهم للثلاجه يقصحوا وندوزو للمرحله الثالثه اللي هي لا موس اكزوتيك. دونك المرحله الثالثه ديالنا في لو غاتو اركونسيال هي لا موس اكزوتيك اللي غنحتاجو فيها بيوري دو بانان، بيوري دو مونك، لا ماس جيلاتين، سكر سمول، البيض ديال البيض ولا كريم اللي غنمونطيو. دونك اول حاجه غادي نديرو لي بيوري، غادي نسخنوهم مع لا ماس جيلاتين. ناخدو بيوري دو بانان نزيدو عليها بيوري دو مونك، صافي غادي نسخنوها شويه ونزيدو لا ماس جيلاتين. اون باراليل غادي نمونطي لا مورينغ ديالي. دونك غنمونطيو لا مورينغ، غنسخنو لي بيوري ومن بعد غادي نعاود نمونطي لا كريم وغادي ندير لي ميلونج ديال لي تخوا اباغاي ولا موس اكزوتيك ديالنا تكون واجده. دونك اون فوا تسخن غتسخن شويه ماشي تكون غتوصل ل 50 دوغري، غادي نحبس عليها. سي بون ندير فيها لا ماس جيلاتين ونخليها دو كوتي حتى نوجد لي زاباراي اخرين ديالو. غناخد اون باسين فاش غنميلونجي كلشي. دونك اون فوا لا مورينغ ديالي واجده غنديباراسيها في اون باسين كبيره، وفي لا ميم باسين غنمونطي لا كريم. ناخد لا كريم ديالي نمونطيها سي بون. لا كريم ديالنا وجدات، نبدا في لو ميلونج ديال لاموس. غناخد لا بيوري، لي بيوري ديالنا اللي سخنا مع جيلاتين غنزيدهم على لا مورينغ ونبدا نزيد في لا كريم ديالي. دونك لاموس ديالي واجده، ناخد لو مول اللي غادي نمونطي فيه لو كاطو ونبدا في لو مونتاج. دونك لو مول ديالنا اختاريت هاد لو مول هذا. دونك نعمر لا بوش ديالي ونعمر لي مول. دونك ناخد لي زانسيل اللي درنا ديال الكريمو نديرهم في الوسط ونابويي. نعاود نسد عاوتاني بلاموس. وناخد لو بيسكوي شوكولا حتى هو ونابويي. سي بون وندخلو للسيرجيل يقصاحو وندوزو لا فينيسيون ان شاء الله. دونك لو غاطو ديالنا اركونسيال هو هذا ديمولينا على هذا الشكل هذا. دونك وجدنا ان كلاصاج بلون و دي زوتر كلاصاج درناهم بالكورني، عندنا حمار على حسب لي كولور اللي بغينا. غادي نقطع شويه الكورني وندير دي تخي بلي زوتر كولور على هذا الشكل هذا.
وغادي ناخذ لو كاطو ديالي على هذا الشكل هذا، ندير الكيردون وغادي نغطس وندورو ميم طون على هذا الشكل هذا، ونخليه يتيغوتا مزيان. دونك هذا هو الشكل النهائي ديال لو كاطو ديالنا اركونسيال. نتمنى يكون عجبكم وعجباتكم طريقه التحضير، وبصحه وراحه.